بغناني عزيناتنا. نكملوا مع العرض الموسيقي هذايا اللي تأمنوا الفرقة الوطنية للموسيقى بقيادة محمد الأسود، ونكملوا مع صوت جانا من الكاف وصوت معروف الحقيقة ويحبوها برشا، خاصة مستعملي الانترنت اللي تبعوا وشافوا عروض موسيقية من غير ما نسميهم. معنا من الكاف نورهان الهداوي. مرحبا. من الأصوات جميلة برشا الحقيقة. يعيشك. مرحبا بك. يعيشك، يعطيك الصحة. اليوم وبيك. المندوبية اختارت، مندوبية الكاف اختارت نورهان باش تكون موجودة في عرض صليحة. وهذا شرف انه باش نحاولوا نمثلوا الكاف وباصوات كافيه في عرض كافي اللي قامة كافية معروفة اللي هي صالحة. الشباب برشا يعرفوا اغاني صليحه، وفما شكون باش يكتشف. في كلمتين شنو تنجم تقول لهم على صليحه اليوم؟ صالحة هي كما في غناها كما في حياتها، هي امرأة بسيطة برشا، صوت من الطبيعة، تحسي كي تسمعي صالحة تحسي الكيف، ومرأة عاشت برشا معاناة وعاشت معناها ما طلعتش بالساهل، ما هيش ما تولدتش في فمها مغرفة ذهب، donc تحسي في صوتها، تحسي الوجيعة تتحس وجيعة والفرحة تتحس فرحة، امرأة طبيعية. مالا نورهان توا على المسرح شو باش تسمعنا لصالحة؟ أودعوني وآه يا خليلة، اللي برشا عباد مش في بالهم جملتين يتغنوا في هكاك كيف ما جا، لا، عندهم كلام، فيهم كلام محلاه وراهم يتلعبوا معناها مع فرقة موسيقية ويتسمعوا، فما برشا عباد يغنوا فيهم وما يعرفوش الكلام بالضبط كيفاش. نسمعوا نورهان. merci beaucoup، يعيش.